حق عليك. قول قول قول، تفضل. وياك احمد الدريع من العراق. نتشرف بك كل الشرف. إن طبعا انا من اشد المعجبين بك، وان حق عليك ولازم تنفذ هذا الحق. قول يا الله، ان شاء الله اقدر له اسوي. نريدك تجوم العصابة وتخليها وراك على مود اي احد من يدخل يشاهدها. لا ان شاء الله. تقول ولا نحضرك؟ يلا. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. هذه هي العصابة. يقول هذه هي العصابة. وعدنا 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 عيوننا معصبة حجي. عيوننا معصبة حجي. وعدنا وعدنا الخميس وما خلف مرة. الخميس وما خلف مرة. وعدنا وعدنا الوهاب احتار بالعدنا بالعدنا. وعدنا الوهاب احتار بالعدنا وعدنا. زلم شالت فكير حمير حمية. وقف وعيون عاصبهن، وقف وعيون عاصبهن برايه. وقف وعيون عاصبهن برايه برايه. العلي والراي ظل ثابت. برايه برايه الوهاب احتير وقال له. الوهاب تحير وقال له برايه برايه الجنة بدرب حامي الحمية. رسالة رسالة وعده والحجة الي صارت. والله رسالة رسالة لامي والحج معنونه. للامي والحج معنونه. رسالة رسالة الوهاب انهزم ما شايد. الوهاب انهزم ما شايد. رسالة رسالة الرسالة تلوق تلوق بس للجعفرية صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. أنا من أشد، أحسنت، أنا من أشد المعجبين بك حجي واحد. الله يرحم والديك وجزاك الله خير الجزاء على حسن ظنكم. أنا ما أستحق، لكن أسأل الله. لا أنت تستحق كل هذا حجي واحد. الله يحفظك الله يحفظك الله يرحمك. وأنا أمانة أي زيارة تكون لكربلاء أو للنجف أو للكاظمية، زيارة بالنيابة عنك. الله يرحم والديك، جزاكم الله خير الجزاء، رحم الله. داعية الرادود أحمد الدريعي من واسط الكوت إن شاء الله. حياكم. عندك تسجيلات على اليوتيوب؟ صوتك موجودة، هي قناة الرادود أحمد الدريعي. خليها صوتك رائع. خلوها القناة على اليوتيوب. على اليوتيوب. الرادود احمد الدريعي، قناة الرادود احمد الدريعي. وارجو من الاخوان ان يشتركوا بالقناة الان، كل اللي على البث الان يشتركون بقناه الرادود احمد الدريعي، خلوها اخواني. كذلك اخواني راح اسمعك بس بيت ابو ذيل ابو الفضل العباس حتى يكون الختمة لابو الفضل العباس. سلام الله على العباس، سلام الله على العباس. بس انا اريدك مرة ثانية سمعني شيء على سيد ميثم، يعني يستاهل اكثر مني حقيقة. الله يبارك فيك. انت واحمد الامام الشيخ احمد الامام تدلل شيخنا. اعطينا على ابو الفضل العباس، يلا يا الله. طبعا اللي يشكلون على عصمة ابو الفضل العباس اقول له بهاشكال بهاشكال الشجاعة مو شكل واحد. بهاشكال الشجاعة مو شكل واحد. بهاشكال بهاشكال وشفت عباس. الراس متشكل، وشفت عباس متشكل بيها اشكال بيها اشكال. قلت معصوم قالوا لي، انا قلت معصوم قالوا لي، بيها اشكال بيها اشكال، واشكال ذمته الاشكال علي صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله يطيب انفاسك. وانا اعتذر حج وعد، اطلت يعني اطلت انا، بس انا من شده حبي لك الله يشهد حج وعد. الله يحفظك، رحم الله والديك، رحم الله البطن اللي نقلتك، الله يرحم والديك. وارجوك انه الله يسلمك حجينا، وانا اعتذر عن الاطالة. لا لا لا، من تقرا على الامام الحسين عليه السلام اذكرني انا وسيد ميثم والاخوة انه الله يعطينا الصحة والعافية. والله الله يشهد بدون ما الدنيا انا جاي اذكركم، الله يشهد. الله يرحم والديك، شكرا جزيلا مولانا، الله يرحم والديك، الله يرحم والديك. شكرا جزيلا لك، حياك الله حياك الله. طيب مداخله اخيرة حاجة واحدة. اي تفضل.